الو السلام عليكم الاخوان، السلام عليكم السي احمد، مرحبا بك معنا. دون كادر ديال هاد لي لايف اللي كنديرو تحت شعار خليك في الدار. دونك كنشكروا السي احمد على هاد الانيشياتيف ديالو، على قبول الدعوه باش يبارطاجي معنا ليكسبيريونس ديالو. السي احمد تبارك الله من الناس اللي اغنياء عن التعبير. دونك ما غاديش نشكرو، غنخليه هو اللي يقدم لينا راسو. وبالنسبه للناس اللي معنا، مرحبا بكم. معكم جواد ايت ربح من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتوت فور سولار انرجي. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف باش يستافدوا معنا بزاف ديال الناس، يكون الاجر كثير الناس اللي معنا اللي غيبارطاجيو معنا ليكسبيريونس ديالنا. معنا السي احمد تورتيت. مرحبا بك اخويا. مرحبا، شكرا جزيلا. اولا كنشكركم على غادي نتكلم بجوج بالفرنسيه وبالعربيه لان كان مع الوقت ولينا اكثر الجهه الفرنسيه على العربيه ولا الامازيغيه، ما كاين مشكل. المهم ماشي، خذ راحتك السي احمد. اولا كنشكركم على هذا الانيشياتيف. المهم انا في البدايه عملت دراسه في الجيولوجيا، في الهيدروجيولوجيا، ومن بعد مشيت لسميتو عملت السلك الثالث في التنميه المستدامه. وهنا كنتطرقوا في هذا الحوار على الطاقات المتجدده. المغرب كبلد غني عنده امكانيات كثيره، ولكن الطريقه باش تم فيها شويه فيها الخطا. نعطي مثل، لان مثلا احنا كنا قدمنا واحد الدراسه في 2010 لمدام بن خضره اللي كانت وزيره الطاقه والمعادن، وقلنا لها بان الطاقه تكون على حسب الامكانيات ديال المنطقه مثلا والاحتياجات ديال المدن. بان مثلا في المناطق اللي هي صحراويه كتكون الطاقه الشمسيه ولا الطاقه الريحيه ولا الطاقه الاحفر ديال سميتو لا جيوتيرمي، الطاقه ديال الارض. ومن بعد لان مرات هذا وشفنا من بعد كان اللقاء مع عماره والمستشار ديالو والمسؤول الان على الماء والكهرباء سي عبد الرحمن الحفيظي. المهم قلنا لهم بان المشروع ديال النور مشروع مهم، ولكن خص يكون واحد كما كاين الجهويه في السياسه، تكون حتى الجهويه في الطاقه، بان هذيك الجهويه تكون على حسب الامكانيات ديال المنطقه. مثلا عندنا في ورزات واخا درنا الطاقه الشمسيه، ولكن عندنا حتى الطاقه ديال الارض لا جيوتيرمي ولا الطاقه الريحيه مثلا، تكون واحد على حسب الامكانيات. مثلا الا غادي نديروا وحده في ورزات نقدروا نديروا وحده في تين غير، مثلا الطاقه الريحيه في تين غير، ولا الطاقه ديال لا جيوتيرمي حدا بومان، لان كاين بركان ديال فم القوس، ولا كاين الجرانيت ديال صغرو. يكون واحد التطوير ديال الطاقه على حسب الامكانيات. مع كامل الاسف راه المشروع ديال النور استمر. ثانيا المشروع ديال النور جبنا المواد على برا، ماشي لان جبنا كل شيء على برا، ما كاينش واحد الخبره مغربيه. هذه هي الاشكاليه، ما كاينش واحد الخبره. جبنا اولا اسبان ومع الفرنسيين والالمان، وجبنا من بعد الصينيين. دوك المواد كلهم جاوا على برا. هذه هي الاشكاليه الاولى. والثانيه التكلفه بالنسبه سميتو لو روندمون، التكلفه الاجماليه في تتعاد المليار ديال الدولار ولا ديال اليورو. دونك ملي كتشوف التكلفه بالنسبه لو كيلواتور سكون غالي، هذاك الشيء غالي. هذه بالنسبه. ثانيا عندنا امكانيات، لان الحمد لله المغرب عنده امكانيات كثيره. عندك الطاقه، ما هضرتش على انواع الطاقه،
كاين الطاقه اللي هي الطاقه الشمسيه اللي هي الطاقه الترميك ولا فوتوفولتايك، وكاينه الطاقه اللي هي الطاقه البحريه اللي هي ما تستعملش حتى الان. عندنا اكثر من 3000 كيلومتر ديال المحيط، ما بين المحيط والبحر الابيض المتوسط، ولكن ما تستغلتش. الطاقه ديال البحر غادي تكون احسن لان هي كتعمل 24 ساعه على 24 ساعه. وكاينه احمد اسمح لي واخا قطعتك، هضرتي على الانواع ديال الطاقه ولي جيزمون اللي كاينين في المغرب. اكتويلمون حنا في المغرب بلاتي ما نهيتش الانواع ديال الطاقه كاينه. تكلمنا على الطاقه الشمسيه، الطاقه الريحيه. هذه في الطاقه الريحيه عملوا حسنوا في سميتو، عندنا على الاقل فايته 1000 ميجا وات. دونك كاين واحد معنى بان جيده، المردوديه لها احسن من الطاقه الشمسيه اللي هي حاليا. كاينه الطاقه اللي هي لا جيوتيرمي. المغرب كامل لو ترياس، ولا الا بغيتي تاخذ في الباليوزويك ولا في الترياس ولا في الكريتاسي، عندنا دي كوليد لاف. هذوك لي كوليد لاف سكننا في الاحواض الرسوبيه ما تستغلاتش من ناحيه الطاقه ديال الطاقه سكون ابل الطاقه الجيوتيرميك، لان كاينه واحد الامكانيات كبيره. وثانيا تستعملها 24 سي 24، لان الطاقه الرياحيه هي ماشي مستمره، هي ولا الطاقه الشمسيه تكون بالنهار، على كل الطاقه البحريه ولا الطاقه ديال لا جيوتيرمي هي مستمره 24 ساعه على 24 ساعه. وعندك على المغرب عنده امكانيات حتى من سميت الاحفوريات. الطريقه باش تتم البحث عن البترول والغاز طريقه انا في نظري عجيبه. المهم لان الانسان كيقول لك الله في القران واما الزبد فيذهب جفاء اما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. دوك ايروزيون دي بو داك سميتو، لان الا بغيتي تلقى سميتو خصك تشوف لي باسان وثاني لي ستركتور دي باسان، لان الا بغيتي تحفر على البترول ما غاديش تمشي لها 5 كلي، غادي تمشي لها 2 كلي ستركتور فيرمي. المهم ما تداروش شي اشياء اللي هي ما تداروش مع كامل الاسف. لهذا الاشكاليه في الطاقه في المغرب مهمه، خاصه من ناحيه الطاقات المتجدده. دونك ولكن خص تكون دراسه اوليه. مثلا غير نعطي نرجع للطاقه ديال النور. النور عندهم كثره الاشكاليات. الاشكاليه الاولى الارض كتشق بحال الورزازات كلهم كاينين الدور كيتشقوا. دونك يافي دي زيتود يونيفرسيتير، كانوا دراسات داروا في مراكش كتبين بان كاين داك التربه اللي هي التربه لارجيل غونفلون. كاين الاشكاليه ديال الرياح لي فون، وهذوك لي فون سي دي فون معناتها تكون دوك كيجيبوا الرمله، دونك سي دي فون ابغازيف. كاين الاشكاليه الثالثه ديال الماء. البراج عامر ديجا بغيس وتزيد انت تاخذ منه الماء، دونك لان ما كاينش واحد، لان التجديد ديال الماء باش يعاود ديال البراج لظروف مناخيه، لان في مناطق صحراويه او الماء كيتبخر بواحد 70% كتبخر. هذه البدايه اللي بديت عليها. الا كان شي حاجه نستمروا ان شاء الله. شكرا على هذا التمهيد ديالك السي احمد اللي هو قيم. هضرتي على لو ميكس انرجيتيك في المغرب، وهضرتي اننا طبازينا غير على دو برينسيبو سورس دينيرجي ou bien 3 l'hydraulique et l'énergie solaire ou l'éolien, mais on a négligé واحد l'énergie اللي هي لا جيوتيرمي. بغيتك تهضر لينا بزاف على هاد لينيرجي نو اكسبلواتي. واش فريمون عندنا ان جيزمون؟ شحال البوتونسيال اللي عندنا؟ كيفاش كتشوف هاد لو جيزمون ديال الجيوتيرمي؟ كيفاش يمكن لينا نستافدوا منه؟ قبل ما نتطرق كاين ما قلتش ما تكلمتش على بيوماس، لان عندنا لي ديشي تو سكي ديشي ديال لي بوبيل peuvent être exploités dans un sens au niveau de toutes les villes marocaines, à la place d'utiliser soit utiliser de biogaz, soit utiliser les déchets
non transformable en biogaz, en source d'énergie. Pour le moment, rien n'est fait. Pour le moment, rien fait dans ce sens-là. Alors que ناس اخرين مثلا في السويد ولا خاصة في البلدان الاسكندنافية الغوسيكل تو لوغ ديشي حاجة ما كتضيعش كياخذوا منه الطاقة. هذه غير باش نقول بأن النقطة هي مهمة ديال لا بيوماس، وعندنا إمكانيات معنا ونيفو لا بيوماس كاين إمكانيات اللي يمكن لها تدار. بالنسبة للجيوتيرمي أنا قلت لك بأن في المراحل الجيولوجية عندك حركة سكون دي كولي د لاف ولا دي زاكتيفيتي فولكانيك، وهذوك الحركات البركانية تلقاوها في الباليوزويك ولا في السكوندير مثلا ولا حتى في التيرسيير وميم الكواترنير. انا قلت لك هضرت لك على فم القوس، ملي كتكون غادي التينغا كاين داك البركان ديال فم القوس سكون ابل ان بوان شو، راه الى تدار واحد سميتو واحد الحفره في سميتو نقدروا نوصلوا حتى 150 درجه مثلا، الا مشينا حتى 500 600 متر في العام، لان هذه نقطه. ولكن عند كل تول ترياس في المغرب معروف بانه ديكولي د لاف. مشيتي غير هنا سميتو تول كريتاسي فيه ديكولي د لاف. ملي كتخرج غير من ورزات وغادي لمراكش غير ما كتوصل لمرزقان كيبدا داك الحجر الكحل تتشوفه على الطريق، سي دي لاف سي ديكولي د لاف حتى الزرق مثلا، لان عندنا امكانيات من الناحيه ديال لا جيوتيرمي. كتمشي لافران، مدينه افران كلها مبنيه على براكين، ولا ازرو ولا كاع في المياطلس عندنا ديكولي د لاف. دونك عندنا دي سورس دينيرجي كون ابل دي سورس شود كنا اكسبلويت با. عندنا عاوتاني الاحواض الرسوبيه معروفه بسميتو بامكانيات ديال الجيوتيرمي كما عاملين في فرنسا مثلا في لاكيتين، وهذا واصلين حتى ل 80 90 درجه. هذا من الامكانيات كبيره في المغرب من ناحيه ديال الجيوتيرمي. واش جاوبت؟ وي ميرسي بوكو السي احمد، كنشكروك بزاف على هاد لي ديتاي اللي كتعطيونا. حيت حنا انا بيرسونيلمون غادي بزاف للشمس، ما عنديش مع داكشي ديال الحجر، دونك ما كنفهمش مزيان في هادشي ديال الجيولوجيا. الحمد لله دونك on est arrivé à bien sûr à déterminer واحد لو جيزمون امبورطون ديال واحد لينيرجي اللي ما كناش كنهضروا عليها، ولا كنقولوا راه فريمون كاينه شي حاجه في المغرب. باغ اكزومبل جو سي با مثلا هذوك الحمات مثلا مولاي يعقوب ولا هاد الحمات ديال الرشيديه ايتو، واش هذا زعما يمكن نعتبروهم حتى هما زعما دي جيزمون اللي لا طومبيراتور اللي نلقاو في هذوك البلايص اللي ديجا الماء كيخرج فيهم سخون، واش يمكن نعتبروا حتى هادو دي جيزمون زعما اللي كبار؟ لا، لان لقيتي الحمات مثلا واحد ديال الرشيديه، هذيك سيتون كوليد سي د لا لاف. كاينه واحده سميتو كوليد لاف، ملي كيجي داك الماء كيطلع معاه وكيسخن بحال الا درتي السفود في العافيه كيلقى السخونيه وكيطلع. دونك سي بوتونسيال. يا دوت بوتونسيال. انا قلت لك غير هذا الشيء اللي باين، داك الشيء باين فوق الارض، دونك سي اكسبلواتابل بار لي جون. ولكن كاين دي سورس اللي او نيفو دي فورماسيون اللي هما كثار، اللي هما كبار. لهذا سميتو كاين واحد كاين معناها هي بوتونسيال انورم. انا ما عرفتش علاش ما اهتموش بهذا الجانب في المغرب. نجي غير عاوتاني ديال الامكانيات ديال البحر. الامكانيات انا عندي دي موديل ومن بعد نتكلموا على الطاقه الشمسيه اللي ما ليكسبلواتي، لان حتى في التبريد تستعمل الطاقه الشمسيه، حتى في كنا هذايا مع كامل الاسف ما كاينش
انا فاش طرحت كاع ديك الاشكاليه كنت مسؤول على جمعيه. كنا طرحنا هذه 10 اكثر من 10 سنين باش يكون واحد المركز عندنا في بومان ولا في التنغير ولا في سميتو في الطاقه المتجدده. ولكن مع كامل الاسف رئيس الجهه اللي كان هو سميتو اللي مازال الان حاليا رئيس جهه اكادير سميتو الحافظي، ابراهيم الحافظي، ما دار والو مثلا باش يكون عندنا نجربوا. لان التجربه باش كتعلم، التجربه باش غادي يمكن يكون عندك موديل دينيرجي اللي يمكن لك تستعملوا من بعد يمكن لك تصدروا. ولكن مع كامل الاسف حنا كنستوردوا ما كنصدروش. هذه الاشكاليه من ناحيه الطاقيه. شنو ربحنا في هذا لي موديل؟ واش عنده تاثير؟ واش يمكننا نصدروا هذا الموديل؟ هذا هو خص الانسان يطرح اسئله سميتو عن النجاعه الطاقيه حتى في الطاقه المتجدده. رجعنا للبحر مثلا. البحر عندك الامواج راه الطاقه ديال الامواج كبيره ما تستعملهاش. امواج سوا سكون ابل دي فلوتور سوا ce qu'on appelle des caissons de poussée اللي كيدفعوا سميتو كيمشيو كيبحال الرابوس، كيمشي دون لي دو سونس، كيمشي كيرجع وصافي تورني دي توربين. هذا الموديل كجيمي راه عملت في 2 دراسات على الطاقه في المغرب، صيفطتهم سميتو كان حديث مع عمارة ملي كان وزير الطاقه والمعادن. لهذا المهم خص تفكر بجديه عن الطاقه المتجدده مغربيه. لي زيكسبير ديالنا تبارك الله خص غير اللي يشد بيديهم ويعاونهم. الوغ كاين واحد ديال مريم، quelles sont les ressources au Maroc pour le sujet des biomasses? Au niveau de la biomasse, on a dit que les déchets déjà c'est une source de biomasse. Tout ce qui est des plantes, les plantes, tu peux les transformer en biomasse. Comme ça se renouvelle. Donc les plantes que tu... Alors même au milieu aride, tu peux les transformer. Les déchets des forêts, c'est de la biomasse. Donc tous les déchets organiques c'est de la biomasse. حتى إلا بغيتي les déchets كيستعملوا مثلا في اليابان كيستعملوا les déchets de la mer au niveau de donc les algues comme biomasse. هذا il y a un potentiel, il y a un potentiel. Il y a un potentiel énorme. Il faut réfléchir à ce sujet. والله أعلم. Il faut معناه الإنسان يفكر في هذا الموضوع بجديه ويحاول ما يمكن، خاصه لان هذوك مثلا لي ديشي ميناجي كنديرهم في دي ديشارج سا بولي لا ناب. انت غير في المنطقه ديال مثلا هنايا ديال ما بين الرباط والدار البيضاء حتى الجديده، راه لا ناب لي فور بولي. الا خديتي لا ديشارج ديال مديونه ولا هذا خرجت على لا ناب، وهذاك لا بوليي عندها تاثير على الانسان، على الحيوان، على سميتو. alors qu'on pourrait éviter ça si on aurait recyclé ces déchets là, surtout الطاقه المتجدده. Merci beaucoup Sidi Ahmed. Il y a une autre question ديال Sidi Mohamed بالعربي concernant la rentabilité des projets géothermiques. Ça veut dire il cherche, ça veut dire la différence entre un investissement par exemple à 100 MW d'origine géothermie par rapport à 100 MW solaire, thermique ou bien photovoltaïque. Si tu prends 100 MW géothermique, déjà tu as le temps, 24 heures. C'est déjà à ce il n'y a pas une intermittence. Si on continue, il est rentable. Donc ce qui fait tu produis l'énergie en continu. Donc il n'y a pas à ce mythe. La khadidi solaire, اشنو عندك في الاشكاليه ديال لا جيوثيرمي؟ c'est les sondages, le coût des sondages ou le coût ديال سميتو ديال les turbines, c'est tout. Alors que سميتو في الكا ديال السولار
عندك لي بانو، عندك les matériaux que tu utilises. Les panneaux, ils sont orientés par rapport au soleil. Donc, pour les orienter, ils demandent de l'énergie. Donc, ça coûte ton énergie. Donc, les panneaux solaires, les panneaux, ils se déplacent, mais ils demandent de l'énergie. مش غادي يتحرك بوحده، ولا خصو الطاقة باش يتحرك. Donc, كتشوف بأن c'est plus rentable على السولير. En plus, tu l'as 24 heures sur 24. الله أعلم. au niveau coût d'investissement، أنت شتي غير القضية ديال النور وصلت. النور دابا فايت 2 المليار. لأن البروجي سولير كله 9 مليار دورو. 9 مليار اللي سمعنا 9 مليار دورو. Donc c'est quand même très coûteux, hein. Alors qu'un projet géothermique, c'est moins, c'est des centaines de fois moins que donc, pour les 100 mégawatts, c'est des centaines de fois moins qu'un projet solaire. Oui, exactement. Actuellement, il y a les énergies renouvelables. Le problème, c'est l'intermittence de l'énergie, l'éolien, et surtout le solaire, le photovoltaïque et les CSP. Le problème, il faut prévoir des systèmes de stockage, ce qui est coûteux. Il y a pour les systèmes géothermiques, éviter le problème du stockage. Tu peux produire l'électricité les heures de pointe, avec le prix de l'électricité pas là. Alors, il y a une autre question. Est-ce qu'il y a des programmes de partenariat public-privé au Maroc pour augmenter le taux d'électrification rurale? انا ما نطلعش، لان كان نورمالمون غادي يكون لقاء مع السي عبد الرحمن الحفيظي وتاجل لظروف هذه المده، اللي هو اللي غادي يطرح له السؤال. ماشي انا اولا على برا ما عرفتش الاشكاليه اللي وقع، الاشكاليه الطاقيه في سميتها. انا غير كالملاحظات اللي كاينين، انا غير كنلاحظ ملاحظه على النجاعه الطاقيه في المغرب. هذا هو فوالا. دونك مريم، سي حماد ما غاديش يقدر يجاوبك على هاد لا كيستيون، حيت هو في الاصل عايش في بلجيكا وما عندوش فريمون زعما شي فكره باش يعطي لك على هاد لو تيب ديال لي بروجي. ولكن جو كخوا كاينه هاد القضيه. ان بروجي لو بروجي d'électrification rurale اللي دايره الوينه ديال l'électrification ديال لي زون رورال. تقريبا اكطويلمون واصلين تقريبا 99% ديال l'électrification رورال بالنسبه للوينه. ماشي غير فيه اون بارتي ديال الانرجي سولير و اون بارتي ديال l'expansion ديال لو ريزو électrique moyen et basse tension. نعم. لا، كاين واحد الملاحظه اخرى وهي ديال سميتو جرف الصفر. دابا دايرين لا سونطرال تيرميك شاربون. انا ما بغاتش تفهم لي، والله ما بغات تفهم لي. هذا الناس كتهرب منه مثلا في اوروبا ولا في الدول سميتو باقا غير الصين وروسيا، وحنا رجعنا مشينا له. انا ما عرفتش، الله اعلم، ما عرفتش علاش نديروا ان انفستيسمون في شاربون. Ça aurait été mieux s'il a été fait dans الطاقة البحرية. ولكن نجيبوا قطر، الجزائر عنده الغاز، احنا عندنا إمكانية الغاز، ولكن بوغ لو مومون مازال ما تدارش اكتشافات كبيرة. ولكن الحمد لله غادي يكون المغرب راه غني. المهم غير خص لابروش جيولوجيك على بلاص، لان كيديروا لنا ابروش جيوفيزيك سي بيان، ولكن خصها ابروش على مكان جيولوجيك سي ميو. لان الخطر اللي وقعنا مثلا تاع السنت كانت فينا ابروش سيسميك سيسميك
ونساو ديال لابروش جيولوجيك الوغ كو الامكانيه دي هيدروكاربور سورتو الغاز كاينه في المغرب. هذا سميتو. Merci, شكرا السي حميد. Il y a une autre question ديال مولاي عزيز. L'impact environnemental des énergies renouvelables, c'est مولاي عزيز كيقول لك il est loin d'être propre si on regarde tout le cycle de vie. يعني قال لك الا شفنا le cycle de vie ديال les énergies renouvelables, ils sont loin d'être propres. Ça veut dire il y a un impact négatif sur l'environnement. لا نتفق معاه في هذا لابروش اللي واقع مثلا في نور 1 في نور 2. انا حنا كنا بروبوز النظره ومن بعد سميتو الساعه فاش كان وزير الطاقه حنا لابروش ديالنا سي une approche globale. قلنا لهم سي فو فير دي تور سولير tu fais une serre, il y a une serre les briquettes avec des absorbeurs, ça s'appelle des absorbeurs en eau, donc c'est de l'eau avec des caissons noirs qui absorbent la chaleur. On peut utiliser la chaleur est absorbée, il peut être réutilisé. C'est-à-dire c'est des tours qui tirent centrales nucléaires, il y a des tours de refroidissement, les centrales nucléaires. Et c'est le même principe, mais à l'envers, c'est-à-dire il y a la chaleur. Donc, la chaleur vient de la serre, elle est turbinée par des turbines, mais elle est tirée vers le haut. Donc, quand elle est tirée vers le haut, il y a un système d'air en continuité qui fait tourner les turbines. Et tu peux arriver à des températures dans les serres jusqu'à 70 degrés. المهم ça a été هذيك تستعمل في ورزات مثلا ساوغي ايفيتي داك كما قلت استعمال الماء ولا سميتو لي فون اللي هما ابغازيف وعندهم تاثير على لي بانو. وكاين عاوتاني كاين جوج حوايج اخرين اللي هما كنا با لي تونيل سولير لان الجبل نقدروا نستعملوا التونيل كتكون على بعض لان الهواء سخون كيطلع il peut turbiner en hauteur. الا كنتي انت مثلا عندك لا ديستانس ديال 600 متر ولا 700 ولا 800 متر les serres agricoles peuvent utiliser la chaleur qu'ils ont. سي حماد مشات عندك لا كونيكسيون ومشى الصوت. الوغ نذكرك بالفكره اخر فكره قلتيها. دونك هضرتي على لو سوليسيون ديال لي سونترال اي في شوميني pour éviter هذاك لامباكت على لا كونسوماسيون ديال الماء و pour éviter حتى هذاك لو فون هذاك الريح اللي فيه الرمله بزاف اللي كيأثر على لي ميغوار. هنا فين حبستي السي حماد قبل ما تمشي لا كونيكسيون؟ نعم لا قلت لك انا بان كاينين سكون ابل لي تور لي تونيل سولير. سي با لي تونيل سولير. لي تونيل سولير كتستعمل لو ميم سيستيم كو هذايا que la tour, tu utilises le relief, tu utilises la montagne. Tu connais avec 600 ou 700 mètres et tu كتستعمل كبحال الرابوس. داك الراس ديال الرابوس كيطلع غادي وكينقص توصل لا بوينت ديالو. ça va te faire tourner des turbines quoi. هذا هو. وكاين عاوتاني il y a pas mal de modèles غير il faut les tester. لأن on a essayé d'avoir انا ما بغاش تفهم لي القضيه. يقول لك ماكنزي هو اللي دار الدراسه مثلا في النور. علاش حنا ما كنتعادوش بيناتنا؟ هذه الاشكاليه فينونسمون ولا الدوله تساعد ولا هذه الاشكاليه اللي كاينه.
حنا كناخذوا غير دي موديل امبورتي، ولكن خصنا حنا ما يمكن نستعملوا نو بروبر موديل. وي وفاش بعث لنا des déchets qu'on va avoir après. Ça, c'est vrai, il a raison. Ou le sel qui est utilisé, comment on doit faire pour le stocker après l'utilisation, les nocifs. هاد الاشياء اللي ما كتطرحش معنا، اشياء بزاف ديال الاسئله اللي خصها تطرح للمسؤولين. Oui, exactement. On cherche toujours des solutions les peut-être fiables de l'Ukraine, les auteurs d'expérience مزيانة في بلاد أخرين, sans prendre en considération هادشي اللي عندنا. Même في les études, on fait appel à des bureaux d'études internationaux اللي غيجيو يعطوك داكشي اللي ديجا جربوه هما في بلادهم وما ياخذوش en considération هادشي اللي عندنا هنا. متفق معاك. القضيه ديال لان سي كنا تيستيو نيسان بارالمون اللي معنا اللي en train de tester مازال ما عطاش النتائج اللي هي سميتو اللي هي شي نتائج اللي هذا ماشي في عامين ولا في 3 سنين كتكون ناس ونجيبو نحطوه هنا في المغرب. انا قلت لك انا فاش قلت سميتو الفو تيزيد دو موديل ثانيا دو نيميرو مليون on a installé la même centrale en relief. Tu vois, une parabole. On a tout l'anti-atlas orienté sud, la moteur pour l'électricité. Tu installes le capteur énergétique et tu concentres ton énergie. Le parabole concentre ton énergie sur un la distance, à la place d'avoir les 100 mètres ou les 700 mètres, tu as 200 mètres et tu concentres plus d'énergie. Donc, tu vas avoir des températures de 600 degrés à la place d'avoir 400 degrés. À la place d'aller dans plein l'impact environnemental, l'impact sur la centrale, خص تكون دراسه كامله قبل ما نبدا شي مشروع. باغي ندير واحد المشروع خص دراسه كامله. Quel est son impact sur l'environnement, quel est son impact financier, quelle est sa rentabilité, qu'est-ce qu'il doit devenir dans les 10 années à venir, dans les 20 années à venir. C'est ça, il faut se projeter, avoir une stratégie au niveau des énergies, quoi. شكرا السي احمد. مولاي عزيز قال لك tant que le problème de l'intermittence n'est pas résolu des énergies renouvelables, on doit toujours garder les énergies de base, ça veut dire le charbon, le gaz ou le nucléaire. Là, le Maghreb, il y avait vraiment c'est vraiment il y avait المغرب يقد يوصل للاكتفاء الذاتي. يقد يوصل للاكتفاء الذاتي لان عنده بليزيور سورس. كما قلت كاينه لا جيوتيرمي، كاينه لينيرجي مارين. انا كنانسيستي على هاد سي دو لان عندنا بوتونسيال انورم. كتجي من بعد السولير، ومن بعد كيجي سكون ابل ليوليان، بعد لا بيوماس. انا ناخذ في الاول مثلا لا جيوتيرمي ولا لينيرجي مارين، من بعد نجي للسولير لان الى انترميتون ولا ليوليان. La biomasse dépend aussi des déchets ou je veux dire, des plantes qu'on utilise. D'accord, shukran, c'est Ahmed. Une autre question, c'est Abir, Chère salutation, c'est Monsieur Petit. Ma question suivante, pourquoi le Maroc n'a pas développé la technologie du thermosolaire? Ça veut dire, علاش المغرب ما دارش sa propre technologie au niveau des centrales thermiques. علاش on a tout importé.
المهم انا قلت لك انا بن خضره ملي كانت وزير الطاقه والمعادن عطينا الدراسه شفنا عماره مع كان الحافظ راه الديريكتور ديال الوزاره كان هو الكاتب العام ديال الوزاره وتحتنا قال لك لا لا الدراسه دارت ماكنزي. انا قلت لهم انا قلت لهم كنت حاضر معاهم وكان سميتو عدي عزه هو المستشار ديال سميتو ديال الوزير ولكن قال لك راه سميتو ماكنزي دار الدراسه وهذا اش غادي بدي تقول لهم حاجه وما يقول لك حاجه. اعطيك غير واحد المثل وقعت لي انا مثل كنت عملت الدراسه الجيولوجيه للمنجم ديال القماسه النواحي ديال مراكش عملت له الدراسه في الكادر ديال الدي سميتو نيت الدراسه انا عارف المنجم لان عملت الدراسه لي داتاسيون عارف لو بوتونسييل ديال لو جيزمون شحال لقيت لا سورس كي بيرمي لا مينيراليزاسيون الناس الغرانيت قلت لهم ها كيفاش داير القضيه في الاخر ما سميتو ما قال لك لي زيكسبير قالوا سي ان اكسبير المون وان اكسبير جابوني قالوا وانا راه درت دراسه ميدانيه في الاخر داروا زين قداش والزين كي بوتونسييل معنا هذا في الاخر اضطروا يجيبوا المعدن بوازار ومن الجبيلات وانت راه درتي الدراسه جي داتي وما من حبه من خردل في صخره وفي السماوات والارض لا ياتي بها الله لي غران دو سبور لي سكون ابل لي كونودونت لي دون ولا le plancton. J'ai daté les formations qui étaient il y a plus de 250 millions d'années de tournésiens, visiens tournésiens. في الاخر ملي كتجي لا سميتو الهدايا ils ont pris une autre décision. C'est ça le problème. Le problème c'est une question au niveau des décisions. علاش ما يكونوش des décisions avec des compétences marocaines. هذا والله اعلم هذا هو القضيه الاشكاليه. وي اكزاكتومون يعني خص كما كنقولوا ديما يعني خص الاداه الصاغيه لا فالوريزاسيون ديال لا ماتيير غريز ناسيونال هذا دونك جو كوا هذا هو فوالا باش ما يمكنش لشي دوله تقدم ما عطاتش القيمه للناس ديالها. الصين الا تقدمت راه بدي كومبيتونس شينواز بدي كومبيتونس ديال الصين. البلدان اللي تقدمت راه بلي كومبيتونس ديالهم. الا خليتي دو كوتي لي كومبيتونس كتجيب دي بيرو ديتود لي ما كيعرفوش كاع ما عارفينش المنطقه كيجي كي يكتب لك واحد سميتو يزوقو يعطيه لك صافي تتقول راه الحمد لله راه تصاوب دارت واحد الدراسه غير زواق هذا. نعطيك غير مثال اخر لان هذا كما وقع راه يمكن الا في راسك داك فاش وقع داك الانفجار في تيفولتوت كان سميتو خرج الغاز وتلاقى مع لا هوت تونسيون وانفجر سميتو. الناس كيقول لك راه البركانيه في الحقيقه سي ان انديكاتور دو بريزونس دو غاز دون الباسان ديال ورزازات ولكن واش تدار دراسه من بعد ما تدارش. هذاك غير تزلزات لان كان واحد البركان في لي زيل كاناري تحرك حرك ديك الشقاق ديال لافاي سود اتلانتيك خرج الغاز ولكن ما تبعاتش واحد الدراسه فيغ دي ريشيرش واش كاين الغاز ولا لا. مثلا نعطيك غير مثال هذه القضيه هذه هي الاشكاليه وهو انه خصنا نفكروا في الحاجه قبل ما نديروها. ماشي غير جا واحد البيرو ديتود وجا دار لنا واحد الدراسه بان غادي نديروا ديك الدراسه. انا قلت لك انا عطيتك بليزيور نعقد نعطيك نزيد وحدين اخرين. المهم هو انه ثانيا انا كتبت فاش غوبونسي لو ماروك لو كومبلكس دو ماتر. الكومبلكس دو ماتر لان بقى ديك العقليه ديال الاستعمار باقيه فينا. الاستعمار الاوروبيين هما خص هذاك الكومبلكس دو ماتر ما يبقاش. واحد السي مهدي جبت واحد النقطه مهمه على لا لوا ديال l'injection في le réseau électrique. Actuellement au Maroc on n'a pas le droit de faire des installations
raccordé au réseau pour la vente totale ou bien du surplus. بالنسبه ليزانستالاسيون فوتوفولتايك واخا كنهضروا على الانرجي سولير كنهضروا عليها بزاف، ولكن مازال ما عندناش شي قانون اللي كينظم هاد القضيه. سي حمد، شنو بان لك في هاد النقطه ديال لي سيستيم راكوردي او ريزو؟ انا نهضر على بلجيكا ولا فرنسا، لان انا حاليا في فرنسا. تمايا كاين واحد التشجيع، لان خاصه باش اللي هو مثلا ما دخلش في ريزو ديليكتريفيكاسيون كيشجعوه باش يكون عنده دي بانو فوتوفولتايك، وكيحاول ما امكن باش الدوله كتشجع على هذه الاشياء هذه باش يكون معنا، لان عندهم حتى هما الاشكاليه، لان خاصه المشكله الطاقيه عندهم الانرجي نوكليير، وكيحاولوا ما امكن يخرجوا من هذا الانرجي نوكليير، لان التاثير ديالو لا على تيتقام غالي، باش خاصه او نيفو دو تريتمون دي ديشي. ثانيا لو ريسك، يا ريسك كاين مع النوكليير، يا غران ريسك. مثلا المانيا راه حاولت باش تخرج من النوكليير، وحاليا بلجيكا ولا فرنسا كيحاولوا يخرجوا من سميتو. ميم الا رجعت نعطيك مثال عاوتاني، مثلا لا سويس اللي فايته دابا في الطاقه المتجدده راه واصله ل 60%، ولا مثلا لا نرويج راه واصله ل 100%. الوغ النرويج عندها مثلا لي زينيرجي فوسيل، غاز ولا البترول، ولكن كتستعمل غير الطاقات المتجدده. لان انا في نظري النوكليير، avoir une centrale nucléaire au Maroc, ça, comme on a un potentiel au niveau des énergies renouvelables, ça aurait été mieux de se consacrer sur les énergies renouvelables et la décentralisation des énergies renouvelables. لأن عندنا un potentiel. لا ما نمشيوش للنوكليير، لأن النوكليير il faut, ça coûte très cher, mais c'est surtout par après. C'est pas le fait d'avoir l'énergie, c'est surtout les conséquences par après. Et on sait, une des raisons, qui m'a poussé à déménager de Liège vers Rennes en Bretagne, la Bretagne, il n'y a pas de centrale nucléaire. أنا كنتحدى على نمشي الأسرة ديالي دابا في رين، واخا كنمشي أنا تنمشي يومين للياج لبلجيكا، ولكن عندي ولادي في واحد المنطقه اللي هي ما فيهاش تاثير، لان في لياج عندهم الناس عندهم اكثر اشكاليه ديال هذا ديال لاتيرويد اللي هي والله اعلم. لان كنعرف واحد الصديق ديالي ولدو تقاس في لا سونترال، سميتو انا جون انجينيور، تقاس في لا سونترال نوكليير او نيفو دي مان. هذا هو والله اعلم. شكرا، ميرسي بوكو السي احمد، كنشكرك على سعه الصدر ديالك والبريزيزيون في لي ريبونس ديالك. انا واحد لا كيستيون ديال الاستاذه سهام العلوي، دونك كتشكرك بعدا على هذا التدخل ديالك. لا كيستيون: comment exploiter l'énergie dans un système multisource raccordé avec stockage et connecté au réseau. Je crois donc que les installations les raccordées au réseau avec le stockage de l'énergie électrique. Je crois أنا نحاول نجاوب après نعطي الكلمة للسي حماد إلا عنده شي إضافة. Alors donc بالنسبة لهاد لي سيستيم كيخصو ان onduleur spécial اللي فيه l'option ديال ce sont des onduleurs raccordés au réseau hybride اللي فيهم l'option ديال la charge, l'option ديال le stockage ديال le surplus في les batteries. En général كيكونوا دي باتري او ليثيوم اللي كتستوكا فيهم لو سوربلوس، يعني سوا كتشري لوندولور اللي فيه ديجا هذيك لوبسيون، يعني بالنهار هذاك لو سوربلوس عوض ما يمشي لعندك للريزو كيتستوكا في لي باتري، ابخي كتاخذيه بالليل. سا سي لوندولور هو اللي كيدير هذه القضيه. كاينين دوطخ انستالاسيون اللي انت الا عندك ديجا لوندولور
ديجا كاين وما فيهش لوبسيون ديال لو ستوكاج، كتزيدي ان اوتر اوندولور اللي فيه لا ميم شوز، وكيتكونيكتا في لا بارتي كوموند ديالو بيان سور مع لوندولور الاخر باش يدير هذيك لا جيستيون لو سوربلوس كيمشي يتستوكا في لي باتري. والله اعلم. دونك الكلمه اللي كاستحمد الا عندك شي اضافه على هذا. لا لا لا، راك هضرتي، انا غير غنتكلم على حاجه اخرى كون ابل لي بوي كنديان، ولكن هذا الشيء سميتو مثلا في البرد شحال الناس كتخسر ديال سواء الغاز البوطا ولا ديال سميتو ولا الخشب ولا هذا باش تسخن. الوغ كي بوتونسيال سكون ابل لو بوي كنديان، كتجيب سميتو كتجيب تستعمل الطاقه ديال الارض، لان ملي كتبدا من مترو تقد عندك ديجا 15 دوغري 15 دوغري كتربحها 15 دوغري كتربحها. دونك كيف في المناطق اللي كيكون فيها البرد دخلتي 15 دوغري وعندك الداخل مثلا 0 دوغري، راه كتربح ديك 15 دوغري كتربحها مثلا، لان لا طومبيراتور موين معنا ملي كتسخن كتكون ديك 20 اونتر 20 و 25 دوغري كتكون بخير. لهذا ما كاينش واحد المساعده في هذا الاتجاه هذا، خاصه في المناطق الجنوبيه مثلا سمرير ولا هذا ما تطرحش ديك الاشكاليه بان نستعملوا الطاقه ديال الارض باش نسخنوا سميتو. ثانيا كاين واحد جديد ديال الريح في الدار ديال الاكسجين، وهذا هذا غير باش نقطه نزيدها على النقطه ديال اللي قلتي على سميتو التخزين. ممكن تخزنوا، لان عندك الا كنتي كما تيكون داك الحجر سكون ابل البازالت تخزن ديك الحراره وتطلقها بالليل. الا كنت كدير مثلا الشمس كيكون سكون ابل داك التيرميك سولير، كدير الحجر ديال البازالت وكدير جاجه ولا نابسوربور سابسورب، بعد كتطلق ديك الحراره كتجي للبيت. والله اعلم. وكنشكرك بزاف السي احمد. دونك كنظن ان الوقت وصل. كنشكرك بزاف على هاد المعلومات وسعه الصدر ديالك والوقت اللي عطيتنا بور لو بارطاج ديكسبيريونس ديالك. قبل ما نساليو جيمري بيان، عندنا بزاف ديال الطلبه اللي كيكونوا معنا في اللايف، باش كتنصحهم بزاف كيسولوني يلاه طالب مازال ما عارفش فين غادي، يعني هذاك لو باساج من ستاتيو ديال الطالب لو دومين بروفيسيونيل كيخافوا منه بزاف الطلبه. باش كتنصحهم السي احمد؟ لا، انا كاستاذ نقول الانسان شوف بعدا لو شوا ملي كيكون عن شوا، لان ملي كتعمل واحد ملي كتمشي لواحد الميدان كتدرس فيه، اولا واش كتحب؟ السؤال الاول واش كتحب؟ لان غادي تستمر فيه من بعد، تستمر فيه بعض المرات. عندنا بنتي كدير لا فارماسي حبتها غاديه وداك والله باغا طلع اناليز، هي من البدايه بغات لا فارماسي وسي ان شوا بيرسونيل. الفات ديني تحب هذيك سميتو، الانسان كان بعد كيستمر. ثانيا خص الانسان، انا فاش كتبت روبونسي لي شوز على لونفير، انا عندي دابا مثلا 19 عام ولا عندي 18 عام، في 5 الا كنت الدراسه معنا عامل واحد الدراسه ديال 7 سنين ولا 8 سنين، كي غادي تكون الامور من بعد ديك 7 سنين واش داك الميتيي واش غادي يبقى ولا عنده ولا عليه الطلب. لان الاشكاليه دابا اللي كتوقع وعندنا بزاف ديال الشباب اللي هو دكاتره وهذايا، ولكن لان تعمل ما تيخرج على المألوف، خصو يعمل معنا الدكتوراه ديالو في الشيمياء ولا في الفيزياء، واش عليه الطلب ملي كمل تيلقى راسو راه عنده الدكتوراه ولكن ما كاينش عليها الطلب. هذا هو الانسان يطرح السؤال على نفسه، يقول اش بغيت ندير، واش هذاك العمل اللي غادي نوصل ليه واش غادي يكون في ديك الوقت ولا عمل جديد. انا تنقول ديما انا لولادي ولا سميتو خروج على المألوف، حتى ماشي غير هذاك دار هذا غادي دير حاجه اللي هي اللي كتحب واللي هي
عندها المستقبل، والله اعلم. شكرا السي حماد، ومسيه سعيده اخويا. شكرا، كنشكرك بزاف على لو بارطاج ديالك معنا هاد الليله، والله الله يجعلها في ميزان الحسنات كما كيقولوا. اخر كلمه لك على السي حماد. لا الاشكال، انا اللي انا هذا الشيء اللي انا عملت شحال من دراسه على على سميتو التنميه المستدامه، وكتب ماروك الماروك غير ديناميك سوليدار. المهم حناش بغينا دو كريي سيت ديناميك سوليدار، الانسان يكون واحد فكر مغربي محض اللي غادي يوجه الكفاءات المغربيه لواحد المستقبل اللي هو زاهر. هذا هو الاساس في الشيء. حنا بغينا الخير لكل شيء، لان الناس اللي هما كيسيروا باغيين الخير، اللي باغي الخير لهذه البلاد الله يعاونه وصافي. هذا هو الاساس في الشيء. الله يزيد بالناس القدام، ولهاد الشباب الله يعاونهم، الله يوفقهم، وهذا اللي بغينا لكل واحد. الله يوفق الجميع. ميرسي بوكو السي حماد. شكرا بزاف. يلا الله ما كان مشكل. اعانكم الله. السلام عليكم. اللهم يسر. الله يوفق. الوغ كنشكرو بزاف السي حماد على هاد الساعه اللي بارطاجانا معنا ليكسبيريونس ديالو اون طونك اكسبير في لا جيولوجي ولي زينيرجي رونوفلابل اون جينيرال. الوغ واحد 5 مينوت غادي يكون معنا الاستاذ ايوب اللي كيخدم على لا كونسيبسيون اي لا كونستركسيون دي بارك ايوليان. دونك ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو ليان. اون اتوندون نحلو يكون معنا السي ايوب اون لين باش نبداو لا دوزيام بارتي على لا كونستركسيون ديال لي بارك ايوليان. اون اتوندون يكون معنا سي ايوب اللي عنده شي تدخل ولا بغى يشارك معنا بشي مداخله. راه حطيت لكم هاد لو لين اللي كيبان عندكم، ويمكن تدخلوا به لو لايف. الا كان شي واحد فيكم بغى يبارطاجي معنا ليكسبيريونس ديالو في لي زينيرجي رونوفلابل، مرحبا. دونك يدخل لهاد لو لين.
وما تنساوش الناس، بالنسبه للناس اللي اول مره كيشاركوا معنا في الاول لايف، راه شاك جور مع جوج كنديروا دي فورماسيون لين على ليتود لو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. وصلنا دازو بزاف ديال الحلقات اللي يمكن تلقاوهم في لاشين يوتيوب ديالنا ميزيان فورماسيون ولا في هاد لاباج. وغدا مع جوج عندنا une autre session على l'étude ou le dimensionnement ديال les systèmes de pompage solaire. déjà دوزنا la partie théorique ديال les étapes de dimensionnement. غدا ان شاء الله غادي نبداو في واحد l'étude de cas ديال exemple de dimensionnement ديال un système de pompage solaire. donc كتكون يوميا مع الجوج. وما تنساوش كما العاده انكم تبارطاجيو لو لايف مع صحابكم باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم بوسيبل ديال الناس. الوغ دونك معنا السي ايوب. مرحبا بك اخويا. الله يحفظك. كتسمعني مزيان؟ وي مزيان اخويا. دونك مرحبا بالسي ايوب. كنشكرك بزاف اخويا على الاستجابه للدعوه وانك قبلتي تبارطاجي معنا شويه من ليكسبيريونس ديالك في الانرجي اوليان، حيت هاد الايام قهرتنا الشمس اخويا. ما كاين غير لينيرجي سولير تا وليت كاع كحل شتيها. دونك من الاحسن نهويو شويه اخويا، نبردو شويه القضيه. دونك داكشي علاش انت معنا اليوم السي ايوب. دونك انا نخلي لك الكلمه باش تقدم لنا راسك السي ايوب. شكرا. كنشكرك على الاستجابه على هاد الانيشيتيف اللي درتي باش نبارطاجي واحد شويه من داكشي اللي كنعرفو مع ولاد البلاد ومع الدراري اللي يلاه طالعين. المهم انا مازال جون، مازال كنتعلم، مي بغيت نبارطاجي شويه من داكشي اللي كنعرف في الدومين ديالي. دونك غادي نبدا بريزونتي راسي، ابري شويه نهضر لكم على لا كونستركسيون ديال لي بارك ايوليان، بالضبط لا فاز ديال لا كونستركسيون اللي انا خدام فيها. المهم نهضر شويه على لي فاز الاخرين مي ما عنديش اسي دانفورماسيون فيهم. دونك وابخي ندوزو لي كيسيون ديال الا كاين دي كيسيون عند الدراري ولا
يبغي يسول شي حاجه الا قدينا في المستطاع نجاوبوا عليها غنجاوبوا عليها، شي حاجه ما عرفناش ما غاديش نجاوبوا عليها. بوزيد ايوب السميه ديالي، دونك كاين في فرنسا، جو سوي ان شيف دو بروجي ايوليان اي سولير فوتوفولتايك لي دو. ولد قلميم، ولد الجنوب، ولد الصحراء. قريت في المغرب، قريت في لو اس تي، درت ان دي يو تي انرجي رينوفلابل، كاين اون ليسونس بو انرجي رينوفلابل. ابخي خدمت في المغرب، خدمت 2 في السولير في البي في. ما جواد محال واش تعقل عليا، ما تعقلتش عليا ولا لا. المهم خدمت 2 في المغرب. من بعد قررت نكمل القرايه، دونك قلت شنو هو غادي نمشي ندير ماستر في فرنسا. جيت لفرنسا درت ماستر، ومن بعد دزت خدمت في السولير في لي زيوليان. دونك نبدا une petite présentation على les parcs éoliens. Les parcs éoliens, un projet éolien qui دوز من بزاف ديال لي فاز. On peut dire qu'il دوز من 3 ديال لي فاز principales. une phase كتسمى développement de projet اللي كتدي بزاف د الوقت، كتدي تقريبا من بين 5 سنين حتى 10 سنين. après il y a la phase ديال la construction, après il y a la phase ديال l'exploitation. نهضر لكم شويه على لا بروميير فاز اللي المهم داكشي اللي كنعرف غادي نقولوا فيها. لا بروميير فاز ديال الديفلوبمون اللي كتدي بزاف د الوقت. هاد لا فاز هادي كيكون فيها لو شوا ديال لو سيت، ستادير هذاك السيت اللي غنديروا فيه حنا البارك ايوليان ديالنا، شحال لو بوتونسييل ديال لو فون فيه، شنو هي ليتيود دو فيزابيليتي. كنديروا اون ايتيود دو فيزابيليتي فونسيير و تكنيك ديال السيت، كنديروا اون ايتيود دو فون، كنديروا اون ايتيود دامباكت soit sur l'environnement, soit sur tout ce qui est impact économique. Après il y a l'étude acoustique. Moi كاين بزاف ديال لي études كيداروا في الديفلوبمون. داكشي كتدي بزاف د الوقت. كاين بزاف ديال لي زوتوريزاسيون مع ليطا ومع الناس اللي ساكنين ومع لي زيولي. المهم سي كومبليكي. ابري كاينه لا دوزيام فاز اللي هي لا كونستركسيون. هاد لا فاز ديال لا كونستركسيون قد نقسمها 3 ديال الحوايج. كاينه اون سو فاز ديال لا بري كونستركسيون اللي كيكونوا فيها لي زوتوريزاسيون ديال باغ اكزومبل انا غندير ان بارك ايوليان، خصني نشد لي زوتوريزاسيون ديال سيركيلاسيون، غيكونوا دي كونفوا ديال لي زيلمون ديال لي زيوليان. غادي نشد لي بيرميسيون دو فواري، غادي نشد بزاف دي زوتوريزاسيون كيداروا. هذه كنسموها اون سو فاز ديال لو بري كونستركسيون. فهاد السوفاز كتكون عاوتاني كتكون ليتود ديال السيت فاش خدام انا. دونك تو سكي فواري، تو سكي شومان، تو سكي كندير اون ايتود افون نبدا لا كونستركسيون ديالي. في لا فاز ديال لا كونستركسيون هادي لا دوزيام سوفاز اللي هي لا كونستركسيون، نقدر نقول لك كاينه لا كونستركسيون تو سكي بي او بي، يعني تو سكي جيني سيفيل، تو سكي تيراسمون، تو سكي بلاتفورم، تو سكي اكسكافاسيون، تو سكي فونداسيون، tout ce qui est électrique, tout ce qui est poste de livraison. Une sous-phase qui est BOP. Après, il y a la troisième sous-phase, il y a la montage des éoliennes, qui est turbinier, qui est la fabrication des éoliennes. Donc, il y a la troisième phase qui confère le montage ou après l'accordement des éoliennes. Mais la troisième phase, un projet éolien, c'est l'exploitation. Tu m'as dit que l'exploitation, tu vois, ce qui est achat, tout ce qui est maintenance. Donc, avec la phase que tu divines, 20 ans, peut-être 30 ans. La phase construction, c'est un projet par exemple 15 machines, par exemple 3,3 MW, qui est la construction ديالها. من لي فواري اللي هما لي شمان باش تكون لا سيركيلاسيون حتى المونتاج ديال لي زيوليان. المهم هادو هما لي فاز اللي كاينين في ان بروجي فوتوفولتايك، في ان بروجي ايوليان. نهضر على لا فاز ديالي كونستركسيون. دونك شيف دو بروجي كونستركسيون. جواد الا كان شي حاجه قاطعني، الا كان شي سؤال ولا شي حاجه بغيت تسول عليها قاطعني. وي سي ايوب، ميرسي بوكو اخويا على هاد لي زانفورماسيون اللي عطيت لينا. قبل ما ندخلوا لا سبيسيال باسكو ما وجدتش.
هذيك هذه هي احسن نقاش اننا غير كندردشه وصافي ماشي اوفيسيال ماشي من الكخابات وداك الشيء. الوغ لا كيستيون ديالي هضرت على لي زيتاب دو ديمونسيون دو كونستركسيون ديال لي بارك ايوليان. لا كيستيون ديالي الا بغيت ندير واحد الكارتوغرافي ديال لا مان دوفر ديال لي زوفر دومبلوا اللي كنحتاجو في هاد لي زيتاب. معنا بزاف ديال الناس كيسولوا دونك لي زينيرجي رونوفلابل واش فريمون فيهم ما يدار، يعني اشنو هما لي بروفيل اللي كنحتاجو في لي زيتاب، واش فريمون الا كنت كنقرا لي زينيرجي رونوفلابل واش الا جيت ليوليان واش غندير نلقى بلاصتي ولا لا. شنو بان لك في هذا الشيء السي ايوب؟ شكرا لا كيستيون سي جواد. لا كيستيون كانت وجيهه. نهضر على فرنسا باسكو المغرب مازال ما كاينش دي زوفر دومبلوا في لا كونستركسيون ديال لي زيوليان. قليل داكشي. نهضر على فرنسا. في لا كونستركسيون كاين بزاف ديال لي زوفر. الا هضرت انا على لا كونستركسيون كيما قلت لك باش ندير انايا ان بارك ايوليان خصني نفاسيليتي لاكسي لي كونفوا. دونك كاين تو سكي فيردي، تو سكي فواري، تو سكي بلاتفورم. دونك خصني دي الناس باش دير تيراسمون. دونك هذه وحده، هذه في لافاز الاولى اللي تو سكي فيردي. دونك تيراسمون، تو سكي تيراسمون. دونك خصني دي مان دوف. دونك تو سكي اونجان، نيفلوز، بيل، كومباكتور. دونك كاين بزاف الحوايج في التيراسمون. ثاني حاجه تو سكي فونداسيون. لا فونداسيون كما كنعرفوا الفونداسيون مصايبه من البيتون. دونك خاصني الناس اللي دير البيتون. دونك خاصني مان دوف pour un projet par exemple pour une fondation par exemple. باش ندير une fondation خاصني 10 personnes باش ندير une fondation، باش نكولي البيتون، نقاد الكفراج، المهم ندوز الكاناليزاسيون. دونك باغ اكزومبل une fondation خاصني 10 personnes. هدف في tout ce qui est fondation. Après pour tout ce qui est électrique خاصني دي تكنيسيان. الا بديت نقول لك مثلا ان بارك ديال دي زيوليان كاين تقريبا هادشي غير في تو سكي بي او بي. دونك تو سكي جيني سيفيل و تيراسمون كاين تقريبا 35 بيرسون ولا 40 بيرسون. pour tout ce qui est montage كاين entre 40 et 50 personnes. دونك في السيت تاعك الا تجمعوا كلهم هاد لي زانترفونون غادي نقدر نتلاقى 100 personnes pour un projet. هادشي غير في لا فاز دو كونستركسيون. ابري كيما قلت لك pour les offres d'emploi في l'exploitation راك عرفتي بين 20 عام حتى 30 عام راه خصك مان دوفر، خصك دي تكنيسيان بور المانتونونس، خصك كاين دي. سي ايوب حاول اخويا لقيتي تقرب شويه لو ميكرو عندك، حيت يد ريكلاماسيون ان الصوت شويه ناقص. واخا بلاتي نجرب في البيسي ديالي احسن، خدامه بالتليفون. انا نجرب في البيسي عافاك. دونك انا السي ايوب بغى يشوف يجرب في بيسي عنده يكون صعب باش يحل المشكل ديال الصوت عنده. يا ابخي نكملوا. بيان سور سي vous avez des questions يمكن تحطوهم في كومونتير. دابا مزيان. دابا ايوب سي بون. كتسمعوني مزيان؟ وي دابا مزيان السي ايوب. واخا شكرا. وقيلا كاع ما سمعت داكشي اللي قلت. كما قلت لك في لا فاز ديال لا كونستركسيون، لا فاز ديكسبلواتاسيون كنحتاجو ناس بزاف. ان سيت دو باغ اكزومبل كما قلت لك دو 10 حتى 15 ايوليان في لا كونستركسيون راه كنحتاجو بين 70 حتى 100 بيرسون pour faire un projet comme ça. Donc après كما قلت لك كتجي لا فاز ديال ليكسبلواتاسيون راه كيخصك دي techniciens pour la maintenance. Donc خصك على الاقل un parc de 10 éoliennes à 15 éoliennes خصك واحد des personnes ولا 15 personnes. mais le problème في المغرب خاص لي بروجي،
خاص لي بروجي وخاص خاص نثيقوا في قبل الثقه خاص بعدا لا فورماسيون، خاص لا فورماسيون ديال الناس في الدومين ديال لي زيوليان سواء في لا كونستركسيون سواء في لا مانتونونس. وما كاينش اسي دو بروجي في المغرب ديال لي زيوليان، سي بور سا ما كاينش لي زوفر بزاف. ها هما لي فورماسيون كاينين، ها هما لي زونيفرسيتي، ها لي زينيرجي رونابل، ولكن ما كاينش دي انفستيسمون في المغرب بزاف في لي زيوليان، صوف داكشي اللي داير انا ريفارك بلا ما ندويو عليه. شكرا السي ايوب. كونسيرنون جبتي لا كيستيون ديال لا فورماسيون، انت قريتي في لي زينيرجي رونوفلابل، سي جي بيان كومبري هاد لا كارتوغرافي اللي عطيتيني دابا على لي زوفر دونبلوا في ان بارك ايوليان، ما بانش ليا الريحه ديال شي واحد قال لي زينيرجي رونوفلابل، يعني سي دو جيني سيفيل، جيني ميكانيك، فوالا. هذا هو البروبليم، التيران ما غاديش تلقى فيه داكشي اللي قريتي 100%. دونك داكشي اللي قريتي 100% ما غاديش تلقاه. الا غادي ندير انا انفورماسيون في لي زيوليان، خصني نفورمي الدري على كلشي، نفورمي على جيني سيفيل، نفورمي على تو سكي تيراسمون، نفورمي في تو سكي الكتريك، نفورمي ميم بور تو سكي ترونسبور، بور تو سكي لوفاج، يعني بزاف د الحوايج. ماشي غير c'est quoi l'énergie éolienne, c'est l'énergie qui produit de l'électricité à partir du vent, nanana. Mais خاصين نوريه كلشي داكشي اللي داير بالايوليان، فهمتي؟ باسكو par exemple l'éolienne c'est rien, c'est une génératrice qui produit de l'électricité, mais derrière كاين un boulot, derrière كاين بزاف د الحوايج اللي حنا ما كنقراوهمش في سميتو. دونك التيران هو اللي كيعلمك. انا باغ اكزومبل ما قريتش جيني سيفيل، ما قريتش تيراسمون، ما قريتش لي بي دي ال، ما قريتش لي ترانسفورماتور، ما قريتش بزاف د الحوايج. مي ملي كتمشي للتيران كتعلم، كدوز في البروجي الاول كتلقى هذا دوز 50 عام، هذا دوز 30 عام، هذا دوز 20 عام، هذا دوز هذا وكتعلم. سي كوم سا. مي ريحه لي زينيرجي ماشي بحال السولير، ريحه لي زينيرجي رونوفلابل ما تلقاهاش 100%. ميرسي سي وصلت الفكره السي ايوب. يعني كيستيون ديال سي محمد صابري، quelle est la plage de puissance des hélices et comment se fait la connexion au réseau électrique, serré, parallèle ou autre? واخا لا بلاج اش غنقول لك، افون لي زيوليان كانوا كاع واصلين غير 300 كيلو وات 200 كيلو وات 600 كيلو وات. مي دابا ماشي كيطلعوا في لا بويسونس. لا ديرنيير بروجي درت كانت فيه 3.3 ميغا وات بور اون ايوليان. كاين اللي واصل حتى 4 ميغا وات. باغ كونطخ باش ما كتزاد لا بويسونس كتزاد لا طاي ديال الايوليان. ايماجين ان ايوليان كي برودوي 3.3 ميغا وات، عندها في لو ديامتر ديال الروتور ديالها تقريبا 132 متر ديامتر ديال لي بال، وان اوتور ديال تقريبا شي 120 pour produire 3.3 mégawatts. Pour le raccordement, ça dépend le poste de livraison. Des fois on peut appeler ça en parallèle. Par exemple deux éoliens pour deux départs, un PDL. C'est-à-dire il y a l'éolien, il y a un transformateur qui va augmenter la tension 20 kV. Après, la tension la deuxième éolienne, les cellules de l'éolienne, le PDL, le poste de livraison. Donc, on peut dire c'est parallèle, mais ça dépend des projets. Des fois qu'il y a trois éoliens en parallèle, un PDL, deux éoliennes, et ça dépend du projet. Merci, c'est Ayoub. Il y a une autre question de Moulay Aziz. هذه راه جريدة السي مولاي عزيز، ماشي كيسيون خويا. Moyen de production d'excès, j'utilise de l'analyse de CTV, j'ai besoin d'un entier en détail.
pour le démantèlement. Heureusement que je commence un projet. On va démonter des éoliens et remonter d'autres éoliens. ما كنخدمش في لي زيوليان اوف شور. باغ كونطخ لا كيسيون ديالك شويه فيها بزاف صيفط ليها بريفي. داكوغ فوالا سي مولاي في البريفي ولا كيدير واحد لو سوجي في الدكتوراه ديالو على لامباكت انفيرونمونتال، يعني لا بوزوان على تو يعني او نيفو ديال لاناليز دو سيكل دو في ديال ليوليان، بغا يعرف كاع لي ماتيريو دو كونستركسيون لينيرجي باش يشوف لامباكت سور الانفيرونمون. دونك سي ايوب راه قال لك تتواصل معاه في بريفي كوم سا يعطيك لي نعطي لي ديتاي ديال شنو كنستعملوا في ان بارك كيليان. وي سهام نريزومي شويه لا كيستيون ديالها. قالت لك كنلقاو دابا اكطويلمون سور لو مارشي دي زيوليان دو بتيت بويسونس يعني كيلكو كيلووات، وكاينين اوسي دي زيوليان ديال بليزيور ميغاوات. قالت لك علاش كنستعملوا plusieurs éoliens de quelques kilowatts pour construire un parc au lieu d'utiliser علاش ما كنستعملوش les éoliens ديال quelques mégawatts au lieu ديال quelques kilowatts. على حسب العلم ديالي كنستعملوا لي سي ميو نستعملوا دي زيوليان اللي عندهم دي بويسونس كبار pour gagner de la surface, pour gagner de la puissance, pour gagner le temps, pour lever, tu vois, les éléments. مثلا غندير 10 ميجاوات، اللهم ندير 3 زيوليان ديال 3.3 وما نديرش بزاف ديال لي زيوليان اللي ديال 600 كيلووات. لا كيسيون جو كوا لا كيسيون سي لانفيرس. علاش كنستعملوا دي بويسونس كبار في بلاصه دي بويسونس صغار؟ سي با سا لا كيسيون جواد. وي اكزاكتومون. يعني راه حنا في الاصل لي بارك ايوليان كنلقاو فيهم دي زيوليان اللي فيهم دي بويسونس دي بويسونس كبار. اما لي بويسونس اللي صغار كنلقاوهم غير في دي زابليكاسيون اللي صغار بوغ بوتيتر فيرما ولا في شي دار يمكن نلقاو فيها لي بويسونس اللي صغار. يعني كيستيون ديال اسامه على لو كونترول ا ديستانس ديال لي زيوليان سي اس سي ا دي ا اسكادا. ولكن شنو هي لا كيستيون في بارلي بارلي سور لي ما عنديش assez d'informations sur ça، مي نقدر نقول لك نشرح لك شويه الفونكسيونمون. كاين ان سكادا ديال توربيني باغ اكزومبل. هضرنا على سيمنز غاميزا، سي ان فابريكون ديال لي زيوليان، عندهم ان سكادا كيدار في لو بوست دو ليفريزون. هاد لو سكادا كيخلينا نكونتروليو لي زيوليان ديالنا، لا من ناحيه لا برودكسيون ولا من ناحيه باغ اكزومبل الا مثلا عندنا ان سورشارج ولا ان سور برودكسيون في ان لين، غنكوبيو واحد مثلا 2 ولا 3 زيوليان باش ما تكونش عندنا ان سور برودكسيون. دونك هاد السكادا كيكون في لي بي دي ال في لي بوست دو ليفريزون، دونك كيخلينا نتحكموا نكونتروليو لا برودكسيون ديالنا ولي زيوليان ديالنا، ويخلينا عاوتاني نديرو تو سكي مونيتورينغ، tout ce qui est supervision. Voilà. ما عنديش assez d'informations sur ça. ما عرفش شويه اون جينيرال وصافي. الو دونك نخليوك السي ايوب باش تكمل لنا ليدي ديالك على لا بارتي كونستركسيون، باش تعاود تشرح لنا شويه على كومون سا باش ما ندخلش فوالا، حيت ما دخلتش شويه في لي ديتاي ديال لا كونستركسيون. نبدا معكم ب tout ce qui est voirie et plateforme. La plupart ديال les parcs éoliens كيكونوا في لي شون، دونك ملي كيكونوا في لي شون دونك assurer
باللي هذوك لي كونفوا ديال يعني تو سكي سيكسيون بال ناسيل اب خصني اسيغي ليهم لاكسي. دونك خاصني ندير دي شومان، خاصني ندير دي بيست، خاصني ندير دي فواغي. هذوك لي بيست وهذيك لي فواغي خصهم يقدوا يتحملوا ليا هذاك لو بوا ديال لي كونفوا ديالي. دونك غادي نصايب لي فواغي ديالي ولي شمان ديالي ولي بلاتفورم باش ندير اللوفاج ديال لي زيليمون على فان. دونك هذيك لو شومان وهذوك لي فواغي خاصهم يتحملوا ليا لي بوا ديال لو بوا ديال لي زيوليان. دونك خاصهم تكون عندهم اون بون بورطونس، وهذيك لا بورطونس هي شحال هذاك لو شومان غيتحمل ديال لو بوا. دونك كنديرو دي زيساي كيتسموا لي زيساي على بلاك. صحاب اللي كيديروا تيغاسمون وكيديروا لي غوت داكشي غادي يعرفوا هاد ليساي على بلاك كيخلينا نعرفوا هذاك لو شما شحال غي سيبورتي ديال لا بريسيون، كومبيان دو ام بي ا، كومبيان دو ميغا باسكال. ابخي بور لي بلاتفورم لاش كيداروا؟ لي بلاتفورم كيداروا سي une plateforme. Donc c'est une plateforme, c'est un truc pour باش نديروا لا غري ديالنا اللي غتهز لي زيليمون. دونك هذوك لي بلاتفورم حتى هما خصهم يقدوا يتحملوا لا كاباسيتي ديال لي غري وديال لي كونفوا وديال لي زيليمون. بور انا هضرت دابا على لي فواغي وعلى لي بلاتفورم. ابخي كاينه لا بارتي ديال تو سكي جيني سيفيل. تو سكي جيني سيفيل فيها لا فونداسيون وفيها ليكسكافاسيون. لا فونداسيون وليكسكافاسيون ديال لا فونداسيون. ليكسكافاسيون سي ان ترو، كنديرو ان ترو لي بيل ومن بعد المهم كنديرو ان ترو بور لا فونداسيون. La fondation, c'est comment dire, هي واحد لا فورم ديال الفيغاياج. ابخي كاين بيطون اللي كنصايبوا هذيك لا فونداسيون على الشكل ديالها اللي عطينا البيرو ديتود. كيكونوا دي تيج دونكراج خارجين باش تحط لي يوليان ديالنا. هذا لو دوزيام لو اللي هو فونداسيون. وسط هذيك لا فونداسيون بطبيعه الحال كاين دي كاناليزاسيون، كاين بلاصه فين يدوز الكابل، كاين لا تير، كاين كلشي هادشي كاين. نهضر على لي زيساي اللي كيداروا بور لي فونداسيون. كاين دو زيساي اللي كيداروا في دو زيساي بلاتي نشوف انا بقيت نقرا على لي زيساي. فوالا لي زيساي اللي كيداروا كاين ليساي ديال لا كونسيستونس. هادي ساي صحاب بيطون غادي يعرفوه. سي ان كون دابراهام. سي ان كون دابراهام اللي كيخلينا نعرفوا لا كونسيستونس. ابخي لو دوزيام ساي سي ساي دو كومبريسيون. باش نعرفوا هذاك لو بيطون اللي عندنا واش il supporter un tel compression. C'est-à-dire c'est des éprouvés de béton كنديروهم باش نعرفوا الكاباسيتي ديال البيطون. ندوز لكم دونك هضرنا على تيراسمون بلاتفورم. هذا هو البروميي لو. دوزيام لو سي فونداسيون tout ce qui est béton, c'est fondation. Après, il y a le troisième lot, la partie électrique, partie réseau électrique. Donc, qui connaît des travaux, qui connaît des tranchées entre chaque éolien et entre les éoliens et le PDL, le poste de livraison. Il y a des tranchées qui confirment le passage du câble électrique ou le passage de la partie communication. C'est des soit des câbles RG45, soit des câbles fibre optique. Donc entre les éoliennes et entre les éoliennes et le PDL. Pour le quatrième lot, les PDL, c'est des postes de livraison. Les كيخليونا هما اللي بين le poste source ديال gestionnaire de réseau, par exemple EDF ou Eno, qui ont le lien entre le poste source et les éoliennes. Ou les PDR, il des cellules moyenne tension, des cellules de comptage, le SCADA qui m'a dit là.
كاين la partie supervision, la partie SCADA, partie tout ce qui est les moyens de tension, tout ce qui est protection, tout ça. هذا le quatrième lot. Le dernier lot هو المونتاج. هو المونتاج ديال les éoliennes. Normalement, كما قلت لكم قبيله la phase construction فيها tout ce qui est BOP, c'est l'anglais, اللي كندخلوا فيها حنايا من terrassement حتى لي PDL. عاد كتجي لا دوزيام سوفاز اللي هي مونتاج. المونتاج ماشي حنا اللي كنديروه، ماشي لو ميترو دوفراج اللي كيتكلف بالمونتاج ولا الميترو دوفراج. المونتاج سي لو توربينيي، celui qui fabrique les éoliens، كيجيب ان سو-تريتون ديالو هو اللي كيدير المونتاج. دونك المونتاج كيبداو عادي كيمونطيو لا بروميير سيكسيون ديال لوما. عاده لوما كيكون فيه 4 ديال لي سيكسيون، 3 سيكسيون 4 سيكسيون على حسب الفابريكون. دونك كيبداو يمونطيو لا بروميير سيكسيون ديال لوما avec des grues. Normalement, il y a une grue principale et d'autres grues auxiliaires اللي كيعاونوا هذيك لا grue principale باش يمونطيو les sections. Donc qui montait section 1, section 2, section 3. Après qui montait la nacelle, من بعد qui montait le hub، عاد من بعد qui montait les pannes. وفي لا تكنيك ديال المونتاج كتبدل على حساب لي فابريكون او على حساب لي توربينيي. سيمانز غاميسا ماشي بحال انيركون ماشي بحال نوردكس ماشي بحال جي اي. دونك شاك توربينيي عنده اي ميثود باش يمونطي وباش يراكوردي. وهذا ما كان، هادو هما اللي تقريبا لي لو كلهم اللي كاين في لا فاز دو كونستركسيون. ما يمكن بزاف ديال لي شكرا السي محمد، السي ايوب، على هاد النبذه على لا كونستركسيون ديال لي زيتاب بور كونستروير واحد لو بارك ايوليان. كاين واحد دو ولا 3 كيستيون على واحد لا فاز ديال ليتود اللي ما هضرتيش عليها. Si vous avez une idée على هاد la partie étude et dimensionnement ديال un parc éolien، واش عندك شي فكره على لي زيلمون اللي كناخذوهم في كونسيديراسيون، لي زيتاب وكيفاش كديروا لو كالكول ديال لا برودكسيون انسي دو سويت؟ يعني هذيك لا بارتي تكنيك الاولى اللي كدار، الا عندك شي فكره باختصار. Je peux dire la partie étude كاينه في لا فاز ديال الديفلوبمون. دونك كيكون une installation ديال un mètre mesure اللي كدير un mètre mesure اللي تبقى بين 3 ans حتى 4 ans اللي غادي تحسب البوتونسيال دو فون. اللي المهم عندك شنو هو البوتونسيال دو فون. ما كاينش ان ديمونسيونمون بحال الفوتوفولتايك، كاينش ان ديمونسيونمون باتري انسيري اون باراليل تو سا تونسيون تو سا. دونك كتعرف البوتونسيال دو فون اللي عندك. هذا البوتونسيال دو فون اللي عندك كتصيفطو للتوربينيي كيدير لي زيتود ديالو، كيعطيك النوع ديال ليوليان اللي خدامه لك في هذاك لو سيت en fonction ديال لو potentiel du vent اللي عندك. Après pour les études كاين des études par exemple باش دير دي بلون ديال سواء دير لي بلون pour les plateformes. Je sais pas واش تقدر تبارطاجي معايا ليكرون، تقدر تبارطاجي معايا ليكرون. وي سي بوسيبل الا انت تدير سي جوست باغي نوريهم ان بلون، بغيت نوريهم ان بلون ديال بروجي. وي دونك بارطاجي ليكرون ديالك لعندي السي ايوب كوم سا باش ناكتيفي شير سكرين. اوكي ما طلعت ياك؟ فوالا جوست ان انستون.
Ok, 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 ok. Juste à l'instant, نقلب على le bon fichier. بالنسبه للناس اللي معنا مرحبا بكم وسمحوا لينا واخا ما كنقدوش كاع نجاوبوا على لي كيستيون ديال كلشي حيت كاينين بزاف ديال لي كومونتير دونك كنحاولوا نجاوبوا على لو ماكسيموم وصافي. فوالا اون اتوندون سي ايوب ياكتيفي لينا لا بريزونطاسيون ديالو اللي عنده شي كيستيون حاول يحطها في كومونتير. كما قلت راه يوميا مع الجوج راه كتكون عندنا انفورماسيون على ليتود لو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. مع الجوج راه غدا عندنا اون بريزونطاسيون على ليتود دو كا ديال لو ديمونسيونمون ديال ان سيستيم لو بومباج سولير. ما تنساوش انكم بارطاجيو بيان سور لو لايف باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم ديال الناس والسي ايوب باش يكون عنده الاجر كثير. داكشي اللي بغينا، داكشي اللي كنتسناو. هوب جوست ان انستون، الله يجازيكم. J'ai pas trouvé le truc, mais juste un instant, voilà. غنحلها في شي اوتوكاد. جواد، طلعت ليكرون ولا ما طلعتش؟ وي انا طلعت السي ايوب. فوالا. باغ اكزومبل هذا سي ان بروجي فيه بزاف لي زيوليان ياك. هادو هما لي زاكسي علاش كنت كنهضر قبيله تيغاسمون. دونك هنا كنقادو لاكسي لي كونفوا. كاينه لا بلاتفورم اللي هضرت لكم عليها، هذه اللي بالزرق سي بلاتفورم. هنا فين كيكونوا لي غوري، كيكونوا لي زيليمون هنايا، كيكون لي بال، كيكون كتكون لا ناسيل، كيكون لو هوب، كيكون الروتور، كيكون كلشي هنا. دونك هاد لا بلاتفورم هي كتسمى اون بلاتفورم دو غوريتاج. هي فين كنديرو اللوفاج ديال لي زيليمون ديالنا. ابخي هنا كاينه نورمالمون، هنا كاينه لا فونداسيون. Ça c'est l'axe de la machine. هنا كاينه لا فونداسيون ديال البيتون. دونك بور لي زيتود اللي كنهضر السؤال اللي سولتيني قبيله على لي زيتود، السؤال اللي سولتيني على لي زيتود
كما قلت لك كاينه اون ايتود كدار في الاول على باش نعرفوا لو بوتونسييل دو فون ديال السيت. ابخي كاين هاد لي بلون اللي كيداروا، هاد لي بلون ديال لوفاج ولو بلون ديال لي ليفري. سي ايوب، كاين شي مشكل في لا كونيكسيون؟ دونك راه مشات لا بريزونطاسيون والصوت ناقص بزاف او نيفو ديال لا كاليتي. كتسمعوني وي دابا مزيان، مزيان؟ مي ليكرون راه ما بقاتش. ما بقاتش ليكرون تو بلاتي. من الاحسن الا درتي لو بارطاج ديال ليكرون، حاول ديزاكتيفي الكاميرا كوم سا باش ما تكونش لا كونيكسيون ثقيله. داكور. سي كريم اللي سول على لو لايف، راه غادي تلقاه في لاباج هنا، اون فوا يسالي غادي تلقى لو لايف من الاول، سينو غادي تلقاه في لاشين يوتيوب ديالنا ميزانفورماسيون. عندي مشكل في البارطاج ديال j'arrive pas à partager l'écran. J'arrive pas à partager l'écran, Jawed. دونك سي با غراف سي ايوب، خليوها لشي مره ان شاء الله. مرة أخرى إن شاء الله ونوجدو بريزونطاسيون ديال على حق وطريقة. ان شاء الله. كاين واحد لا كيستيون، ميرسي بور فوتر انترفونسيون. لو سي جي écouteux, même chose pour l'excavation et le montage. pour tout ce qui est عمر عندي نقدر نقول لك لا فاز كونستركسيون من لو تيراسمون حتى لو مونتاج كتدي تقريبا بين 200 تقريبا ديك 200,000 اورو بار ميجاوات. هذا هو لو شيفر اللي عندي، يعني فيه كلشي جيني سيفيل تيراسمون ريزو مونتاج اي تو سا تقريبا 200,000 اورو بار ميجاوات. Merci. Il y a une autre question على l'impact. Actuellement كنهضروا بزاف على la qualité de l'électricité renouvelable et au niveau ديال le contrôle ديال la qualité ديال l'électricité injectée في le réseau électrique. كيفاش كتكونتروليو هذه القضيه سي ايوب؟ J'ai pas assez d'informations sur ça, mais il a peut-être عاقل parce que هاد la question كانت امبوزات على واحد السيد افون كيداروا دي فيلتر في لي بي دي ال، مي اون ديتاي ما عرفتش. كاين دي فيلتر هما اللي كيمينيميزيو ولا tout ce qui est perturbation, tout ce qui est harmonique, mais ما عنديش assez d'informations sur ça. D'accord, merci beaucoup سي ايوب. الوغ قبل ما نساليو عندي واحد لا كيستيون بوسك ديجا سولو عليها بزاف ديال الناس بالنسبه لي زيتيديون اللي مازالين كيقراو، باش كتنصحهم؟ اللي كيقراو في الدومين ديالنا؟ وي بيان سور وي. داكوغ. باش غنقول لك في الاول باش تتعلم خصك تقطع الراس. نهضر بالدارجه، خصك تقطع الراس. يعني هو ملي يلاه بديتي مثلا خدمه خصك تحني راسك، ماشي تدل ولكن خصك تعلم. دونك خصك تكون كتشد بزاف وما كتعطيش بزاف، يعني كتشد بزاف توصل داك الحد اللي تقد تبارطاجي مع الناس. دونك خاصك تصنت، خاصك يعني خاصك تشد، خاصك تكون كتعطي بزاف اكثر من ما كتعطي، باش فهمتي، باش تعلم. دونك خاصك لقيتها، خاصك دير كلشي، خاصك دوز من كلشي. راك انت يا جواد راك عارف، خاصك دوز من دخلات السيما حتى الديسان ديال لي بلون. يعني خاصك دير كلشي، ما تقولش هادي راه ما نديرهاش، هادي ما نديرهاش.
باش تعلم خصك دوز من البيغ، خاصك تكرفس، خاصك دوز تماره، خاصك تسهر، خاصك انا افون فاش كنت في المغرب، فاش كنت كنقرا في ديوتي، كنت السبت والحد كنخدم في البومباج. دونك ديما نزل البومبا طلع البومبا، يعني ديما فهمتي، ديما طلع بومبا، خلط البغلي، يدير قطع الحديد، بيرسي، داكشي كلشي دزنا منه. ولكن داكشي اللي كينفع من بعد، يعني ملي كتوصل ان سيغتان، يعني سيغتان بوزيسيون، كتحس بداكشي اللي دزتي منه افون راه نفعك، واخا ماشي شي حاجه، واخا فيه تماره، واخا فيه شويه ديال الدل، ولكن كينفع. دونك انا باش ننصح الدراري هو تكون اوتو فورماسيون، يقلبوا، يسولوا، يبحثوا، ويتعلموا بزاف، ويسمعوا بزاف اكثر من ما يهضروا، واش فهمتي؟ يوليو يشدوا بزاف اكثر من ما يعطيهم، يعني تصنت بزاف، تسول الناس اللي فايتينك في الدومين، وان شاء الله ما يكون على الخير. والدومين ديال لي زينيرجي في المغرب راه نقدروا نقولوا راه يلا كيبدا، يلا كيبدا، واخا مازال ما مقننش، ولكن يلا كيبدا. وي داكشي اللي كاين السي ايوب، يعني خص بنادم ما حد مازال صغير، ما حد مازال عنده لو سوفل باش يدير بزاف ديال الحوايج، خصو الصبر يديرهم. وبيان سور الصبر هو كلشي. عدد من تماره. وبنادم خصو يكبر لو ريزو ديالو، لو بلوز امبورطون هو لو ريزو ديالك، يعني ما حد كتعرف بزاف ديال الناس اللي صالحين بيان سور اللي في الدومين ديالك، اللي يمكن يعاونوك. يعني بنادم خصو يقلب ديما على شي واحد اللي احسن منه باش يتعارف معاه، باش يستافد منه. جو كخوا انا هكا كنشوف الامور، انك ديما خصك اي واحد تلاقيتي معاه خصك تستافد منه شي حاجه بصح مزيانه. الماكسيموم، والصبر. الصبر، الانسان في الاول ضروري غدوز من مواقف مدله، واش فهمتي؟ ضروري غدوز من مواقف مدله، ضروري غدوز من شي حوايج غادي تحس بالكرامه ديالك نقصات شويه، ولكن تصبر، غتوصل. داكشي اللي كاين. كنشكرك بزاف السي الله يحفظك، ايوب على الله على يحفظك السي الصبر، جواد. الوقت اللي عطيتنا اليوم باش تبارطاجي الله معنا. يجعلو في ميزان حسناتنا. الله يجعله في ميزان الحسنات، وبون كوراج اخويا، الله يكمل عليك بخير. ترجع لينا المغرب، لينا شي سونترال ايولين كبيره ان شاء بزاف. الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بوغ الناس اللي سولوا ما جاوبناهمش، ماشي مشكل، يصيفطوا لي في فيسبوك داكشي اللي عارف غادي نبارطاجيه، حاجه ما عرفتها نقدر نسول. داك الشيء اللي كاين. ميرسي بوكو اللهم اخويا، يحفظك، الله يحفظك، اللهم يحفظك. ونتلاقاو في ساعه ان شاء الله اخويا. ان شاء الله، ان شاء الله. السلام عليكم. الناس اللي معنا، ميرسي بوكو على انكم بقيتوا معنا حتى لهذا الوقيته وتصنتوا لينا. نتمنوا انكم استفدتوا معنا واخا غير شويه اليوم. نتلاقاو غدا ان شاء الله مع شي ضيف اخر ان شاء الله. الا كان معنا شي واحد اللي انتريسي باش يبارطاجي معنا ليكسبيريونس ديالو في الدومين فاش خدام، ماشي بالضروره في لي زينيرجي رونوفلابل، مي في المكان، دونك يقولها لي، يصيفط لي في الخاص، كوم سا يمكن بروغراميوها ان شاء الله. ما تنساوش غدا مع جوج ان شاء الله غادي نكملوا لو كور ديالنا على ليتود دو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم دو بومباج سولير. بالنسبه للناس اللي بغاو يرجعوا لي فيديو، راه غادي تلقاوهم في لاباج هنا، ولا الا دخلتوا لاشين يوتيوب ديالنا ميزين فورماسيون، راه غادي تلقاو فيها كاع لي سيسيون دو فورماسيون اللي دازو. وبالنسبه للناس اللي انتريسي ليتود ولي ديمونسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك، ديجا هضرنا على لي سيستيم راكوردي او ريزو، باردون لي سيستيم اوتونوم افيك باتري، شفنا لي كومبوزونت ديالهم، شفنا لي زيتاب دو ديمونسيونمون، درنا واحد ليتود دو كا، ودرنا ان اكزومبل سيمولاسيون افيك ان لوجيسيال PV système. دونك الا رجعتو غنخلي لكم لو لين في الكومونتير، ولا الا درتو لا ريشيرش غادي تلقاوها
تلقاوها في اليوتيوب. سي محمد، ميرسي بوكو اخويا، راك ديما معنا، ونتمناو انك تشرفنا ان شاء الله pour le partage d'expérience ديالك في l'énergie solaire et l'entrepreneuriat في l'entreprise ديالكم ان شاء الله سي محمد. الو غيبه، تصبحوا على خير الاخوان. حتى الفرصه اخرى ان شاء الله، وطلعوا في راسكم. كما كنقول ديما احسن حاجه اللي ديروها في هذه الوقيته هي انكم تبقاو في الدار باش تحافظوا على دوك الناس اللي عزاز عليكم.